رحت على شباك ثاني، شفت لوحة الموصل انرسمت حزينة، أعلام سود، وجوه سود، اللون الأسود قاسي كلش. وشفت فزعة بلون أبيض اجت من آخر طرف بالخارطة من الجنوب ووصلت لحد الشمال. اللون الأبيض كل دقيقة يغدر الأسود يصير أحمر، بس تجي هالهولة وترجع البياض. بالنهاية انتصر الأبيض وعاش، وعاشت الموصل عزيزة. ورحت على شباك ثالث، شفت لوحة من سنة 91 وألمها قبب مقصوفة ومناير، وحدة تحضن وحدة والدخان يعمي، وزلم ما رجعها خوف، وهم عليها اللون الأحمر طاغي كان، طاغي كان، طاغي بس تاليته حفرة.